ليه لمّا نسمع كلمة علم أو معلومة بنحس بحاجة تقيلة على قلبنا، بنقرر في وقتها، بنقرر نرفض نفهمها أو ما نستوعبهاش؟ الحقيقة إن المشكلة مش فينا إحنا، المشكلة في طريقة تلقي العلم الغلط اللي اتربينا عليه. لمّا كنا أطفال، لمّا كنت صغير، كنا دايمًا بنسأل ليه السما لونها أزرق؟ وليه البحر بيبقى لونه أسود بالليل؟ إحنا ليه اتخلقنا بعينين مش بعين واحدة؟ الأسئلة كانت نابعة من فضول نقي مش حفظ وجواب. الفعل ده بيعكس طبيعة الفضول العلمي الطبيعي للأطفال. إمتى الفضول ده اتحول لملل؟ اللي حصل إننا بدأنا نربط العلم بالتأليف في كتب صعبة أو صوت المدرس اللي بيشرح من غير ما يحس بينا، بقينا بنحس إن المعلومة عبء وإن السؤال تضييع وقت. اتعودنا نكبت السؤال جوه دماغنا بدل ما نخرجه، بدل ما يقول لنا السؤال جميل يلا نكتشف مع بعض، بقينا بنسمع الدرس ده للحفظ بس والامتحان هيجي منه. وهنا بدأ الخلل بجد. الفضول بيموت لما نحس إننا مش مسموح لنا نسأل، أو لما يكون الجواب دايما اقرأ الكتاب وخلاص. احنا مش بس حفظنا لكن كمان نسينا طريقة التعلم الممتعة. دلوقتي لازم نرجع نهتم بالاتصال العاطفي والفكري مع المعلومة. التعليم العاطفي بتظهر إن دمج العاطفة مع العلم بيحسن الانتباه والذاكرة والاندماج التعليمي. لازم نمشي بنظام التفاعل والمشاركة والأكتيف ليرنينج. إزاي نرجع الحب للعلم تاني؟ الحل في نقطتين رئيسيتين. ابدأ دايما بسؤال مش بجواب، اسأل ليه وإزاي وماذا لو. ابحث عن السر الحقيقية بين العلم وحياتك اليومية. دمج العلوم بالحياة خليط نشط وتطبيقي. الأبحاث بتبين إن الفضول بيحفز مناطق المخ المسؤولة عن الذاكرة والتركيز بشكل أقوى من التعليم التقليدي. ومن هنا تبدأ رحلتنا، هنا في ميركا، لأننا مش بندي معلومات، احنا بنولد أسئلة، بنحيي الفضول الطبيعي اللي جواك، ونجرب مع بعض التعلم الحقيقي فعلا من غير ملل. العلم بالعقل وحده مش كفاية، والعلم بالقلب وحده برضه مش كفاية. بس إذا كنت عايز تجرب العلم بعقلك وبقلبك مع بعض، يبقى مش هتلاقيه غير هنا في ميركا.